انت زعلان ليه؟ انا عارفة ان الحمل بيتقل وسباق العمر ملوش ملك وصحابك ما بقوش اصحابك وبقوا مسك. انت كويس موهوب وجميل لكن غلبان ناقصك حبك. انا عارفة مشاعرك وعياطك تفكيرك طول الليل في الجاي. مرض التفكير ألمه بيتعب واكتر من الكي. انا زيك برضو شقيت لكن جوايا طموح. تعبت اجري وادور واروح واعافر علشان ما فشلش. كل اللي بيسند غيره في ضيق محدش سنده وما تشلش. فانا جاي اقولك كام كلمة. مش صدفة ان كلامي يجيلك. الدنيا وناسها وتفاصيلها كلها اوجاع. ونباعك حد ما تقلقش بكرة هيتباع. والاسد اللي بياكل صاحبه بياكله عشان جاع. فعشان ما تموتش ناقص لك عمر لا تصاحب حد ولا تآمن ولا تلوي دراع. لا تصاحب حد عشان الغيرة وعمايلها. ما تآمن حد ابعد من الشلة وغنلها ولا تلوي دراع ولا تخلق خصم يكدلك شر. ما انتش ناقص خليك في عداوة الناس على البر. مش دايما وكلنا هنسيبها. فعشان تعرف تنجح وتعيش سطح علاقاتك ما تغوطش. العمر يا صاحبي ما يتعوضش. والساعة اللي بتمشي بتخسر. الحق حاول واحلم توصل. بس انت توكل على المولى وسيبها على الله. طول ما انت بتسعى ما تقلقش رزقك هيجيك. هتلاقي في غمضة عين طلبك جايلك يناديك. طول ما انت ضميرك مش بينام ويحرك فيك اطمن رزقك بيقرب. وان كان اتأخر فعشانك علشان ربنا عايز يديك. وعشان ربنا سامح حزنك وأنينك طول الليل من الخوف جرب ترفع ايدك بيقين وقول له يا رب وبكرة تشوف. انا مرة بكيت علشان معيش حق مواصلة وصحيت تاني يوم جايلي رسالة في حياتي كانت هي الفصلة. ولقيت بدل الشغلانة اتنين هي اختبارات. وعشان تنجح محتاجة يقين. بكتب لك شعر وبكتب لي علشان نرضى وعلشان نرتاح. رزقنا مقسوم والرضا والصبر اقسم بالله هما المفتاح. بكتب دلوقتي قصيدة جديدة بقولها لك وانا قلبي بيتنفس احباط. وعناية ما بتبطلش عياط لكن جوايا يقين بيقولي الجاي جميل. وعشان كده جيت لك اقولك اطمن طول ما الحمل تقيل.